intégrer ce marché. Nous avons pensé, et je pense, soit travail en partenariat. C'est du gagnant-gagnant. Un plan technique et sur un plan technologique. Une personnalité qui va être avec nous pour votre soutien. برنامج افريكا باي انكوبمي هو البرنامج الاول من نوعه في قاره افريقيا اللي الهدف تاعو هو استقطاب المواهب الافريقيه اللي تعمل في مجال التكنولوجيات الحديثه وشركات الشركات الناشئه. هو برنامج يهدف الى تموقع الجزائر كقطب حقيقي للابتكار في افريقيا. كثير الشركات تبحث على شبان اللي عندهم امكانيات وعندهم تكوين مليح وعندهم افكار، وثاني عندهم اراده للابتكار وامكانيه الابتكار. هما يبحثوا على هادو وهذا يبحثوا على هادو.